السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وبصحه جيدة يا ربي. مرحبا بكم في قناة متنوعة ام ايه واحدة. كنشكر المشاهدين كاملين، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم. اليوم المشاهدين غنشاركوا معكم واحد المسمن معمرين غير بالزيتون والفلفله حمراء والفرماج. عندي هنايا جبانيه ونص تاع ال force، يلا بسم الله، وجبانيه ديال الفينو. غنديرو شوية الملحة، شوية تاع الخميره، وشوية ديال السكر. الجبانيه ديال الفينو كنخوي عليها الماء سخون، هانتوما راه غير شوية تاع الخميره، الماء سخون باش ملي نرجع لها نلقاها دارت الخيط، باش المسمن ديالي يجي رطب ويجي زوين. اكتشفوا معايا المشاهدين، معلقه ديال السكر تقريبا، بين الحلو والمالح غيجي زوين، حيتاش الزيتون فيه الملح، وغنديرو شوية السكر والفلفله حتى هي حلوة. هانتوما هنا راني خاوية عليه الماء سخون كيفاش ولا، شوفوا كيف ولا حتى المسمن ديالو كيجي غزال تبارك الله الفينو. كيجي لذيذ وكيجي زوين يا المشاهدين. شوفوا تبارك الله عجينتو كي ولات، هانتوما والماء دافي اللي غنعجنو به، حيتاش فينو فيه الماء سخون، جاي الطياب شوية، ماشي طيب ماشي سخون، شوية ماشي بارد ماشي طيب، شي شوية باش يطلق لنا الخيط. ودابا غنديرو الماء غير شوية طايره منه البرودة، صافي غير دافي، وغنعجنو به ونخليوه حتى كيطلق وكيجي غزال. هيا المشاهدين درنا ليه الزيت، هي البنات درنا ليه الزيت، وغنديروه في بلاستيك ونخليوه تيطلق، عاد نرجعوا له نغطيوه ونخليوه يطلق. غنمشيو نوجدو شوية الفلفله والزيتون. الزيتون راه مقطع وغادي نقطعوه في الهشوار باش ما يقطعش لينا العجينة، والفلفله ها هو نديرو كويرات، عاد نجيو نوجدو ليه الحشوه ديالو. شوفوا كي ولا راه طلق، شوفوا حتى الفينو كي ولا تبارك الله. ها نتوما شوف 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 كيجي، شوف شوفوا المشاهدين، شوف شوف تبارك الله، ولات واحد العجينة مطاطيه تبارك الله مطلوقه. ديروه هنا كويرات على حساب الحجم اللي بغيتو نتومايا، صغار ولا كبار ولا انا غير كبرتهم شوية. حنا غنوجدو الحشوه، عندنا الزيتون مقطع، عندنا جوج فلفلات حمرين، الزيتون ها هو طحنتو، طحنوش بزاف تيدير الماء بزاف، لا غير طحنوه باش ما يقطعش لكم العجينة. هنا غنوجدو الفلفلات حتى همايا،. الفلفله حتى هي ما طحنوش بزاف، تدير لكم الماء. عندنا هنا الجبن، فرماج احمر والزيتون والفلفله حمراء. هانتوما ها هو اللي كورناه، غطيناه، خليناه تيطلق. غادي نبداو نقرصو دابايا. شوف تبارك الله كيفاش، شوف طلق مزيان. هذيك شوية الخميره كطلقو هي والفينو. شوف ولا تبارك الله ما شاء الله، تسخسخي معاه ما والو، دغيا كي يطلع. هانتوما يا البنات ديروا شوية الزيتون، شوية ديال الفرماج وشوية ديال الفلفله. نطفى ليا التليفون يا البنات. غنعاود معكم هادي، راه طفى ليا التليفون تما. هانتوما يا البنات كيفاش طويو هكا باش ما تخرجش لكم الحشوه. هانتوما وعاودوا هكا باش تجيكم الحشوه الوسط كما كتشوفوا. هانتوما شوفوا البنات باش الحشوه تجيكم في الوسط ما تخرجش ليكم. نجبدوا هاد الرويس مع هاد الرويس ونتنيو بحال هكا نطويو. هانتوما شوفوا هانتوما يا البنات كي جات، شفتوها ملي كندير معها بالزربه. شوفوا كنقرص بالزربه. عندي الشعر كيكون عندي في الشرجم. هانتوما نقرب لكم. هانتوما كما كتشوفوا البنات كيجي محمر وكيجي زوين. شوفوا هو سخون، شوفوا البنات هانتومايا. كيجي لذيذ تبارك الله بين الزيتون والفلفله، كيجي واحد اللذة يا سلام فيه. شوفوا البنات كيجي، شوف كيجي محمر وكيجي غزال وبنين. شوفوا وهنا البنات كملناها وهي طاب. شوفوا تبارك الله كيجي ما شاء الله. قصدت كنقسم لكم شي التليفون بيدي. شوفوا تبارك الله ما شاء الله راه كيجي غزال تبارك الله. السلام عليكم البنات، فيديو اخر ان شاء الله. جربوا البنات.